السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي في الله، مرحبا بكم في سلسلة كتاب جمالية الدين للعالم الكبير فريد الأنصاري رحمه الله. عقيدة عندها جمال في حياة الإنسان المؤمن. قال الله عز وجل في وصف ذاته: عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. شنو هو عالم الغيب؟ هو مما لا يعلمه الإنسان جزئيا أو كليا، وكان علمه عند الله. ما وراء عالم الشهادة، يعني داكشي اللي حنا ما كنشوفوش، فحال العوالم الروحانية كعالم البرزخ، عالم الأموات، عالم الملأ الأعلى، وعالم الأخرى، وفي حتى داكشي اللي في علم الله عز وجل وخا باقي ما وقعش، فحال البعث والحشر والحساب ودخول الجنة والنار. وكيف ما قلنا حتى في عالم الشهادة كاين علم الغيب، يعني داكشي اللي حقيقة وجودية ولكن غيب علينا حنايا. قال الله عز وجل: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. عالم السماء يعني علم الفضاء اللي عندنا عليه واحد العلم اللي جزئي، وبتدبر حقيقة الكون غتلقى أن التفسير الظواهر الطبيعية والوجودية عند الإنسان مازال قاصر، لدرجة أننا نقدروا نقولوا أن ما عندناش عليه علم بالمرة. داكشي علاش الله عز وجل وصف علم الإنسان أنه واحد العلم اللي غظاهر، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. علماء الطبيعة مقرون بهذه الحقيقة الكبرى، ويعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسبحان الله، منكر علم الغيب هو واحد الإنسان اللي تعيس. علاش؟ حيت كيشوف غير حدا رجليه، كيشوف غير في حدود النظر ديالو من جهة الإدراك. علاش ما غيكونش تعيس؟ هو كيعيش واحد اللحظات اللي فانية وساد على راسو وسط واحد البحر اللي كيمتد إلى ما لا نهاية، ها هو ما كيبانش ليه. شنو النتيجة ديال هذا الشعور؟ ديال أن ما كاين والو الا داكشي اللي كيبان ليه، وباللي كلشي غيسالي هنا. هو انتاج ديال واحد العقل اللي شرير، اللي خصو يشوف الناس كيتعذبوا كما كيتعذب هو من الداخل، كيسارع الاجرام، كيبدا من الفرد وصولا الى دولة اللي كتسلط على الشعوب بالتخريب والتدمير. على العكس الجمالية في الاسلام، علم الغيب كيعطي واحد الاحساس بالحياة، واحد الجمالية. علاش؟ حيت المؤمن ما عندوش حدود، كيعيش على واحد الحقيقة اللي كاينه وراء الكون. المسلم عايش واحد الطمانينة بعيدة كل البعد على الشك والقلق الوجودي، وكيشوف بواحد الشوفه اخرى اللي كتخليه متشوق لداكشي اللي غيجي ورا الموت، اللي كيامن به ايمان قوي لا ريب فيه، كتخليه مطمئن دابا في الحياة حيت عارفها ما كتسوى حتى جناح بعوضة مقارنة مع داكشي اللي جاي اللي كيامن به فحال شافوا. وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. دير j'aime إلا عجبك الفيديو، وعطينا رأيك في les commentaires، وتابونا باش تكمل معنا، وبارطاجي لأن الدال على الخير كفاعله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.